السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسرة قناة المتميز للتسويق العقاري. أهلا ومرحبا بكم أينما كنتم. بنرحب بكم في فيديو جديد بشقة جديدة. بنقول يا رب نول إعجابكم إن شاء الله. أيوة، زي ما حضرتك قريت كده في الإعلان بالظبط أو في العنوان، شقتنا للبيع النهاردة في ميامي. ميامي رابع أو خامس عمارة من البحر مباشر ب350 ألف. أيوة، ب350 ألف. احنا هنا رابع أو خامس عمارة من البحر. الشقة تصلح لكل الأغراض. الشقة تصلح لأي حاجة أنت محتاجها فيها. الشقة لها ما لها وعليها ما عليها. خليك معايا واحدة واحدة، هبصص لك كل حاجة في الشقة وهبين لك كل حاجة موجودة، وحضرتك صاحب الحكم الأول والأخير في الشقة. الشقة مساحتها هنا 90 متر، بس عشان حضرتك ما تتوهش معايا هجيب لحضرتك الشقة من عند باب الشقة. أول ما ندخل من باب الشقة هبين لك كل حاجة، كل كبيرة وصغيرة. هقول لحضرتك العيوب اللي موجودة في الشقة، وهقول لحضرتك المميزات بتاعتها. وسعر شقتنا 350 ألف. ده كده الأسانسير ومدخل الشقة. طبعا الشقة المجاورة والسلم. أول ما ندخل من باب الشقة هيكون الريسبشن على شمالنا زي ما حضراتكم شايفين. في وشنا كده في على يميننا الغرفتين والحمام، وعلى شمالنا كده المطبخ. هبدأ لحضراتكم كده من المطبخ. طبعا زي ما قلت لحضرتك شقتنا لها ما لها وعليها ما عليها، بس انا هبين لك كل حاجة في الفيديو. في هنا شطلة في الشقة وجاية اكتر قوي في المطبخ. دي كده مساحة المطبخ. مساحته معقولة كويسة. طبعا الشقة هنا ايجار مصايف، سكن عزاب. زي ما تقول الشقة متبهدلة، بس الشقة مساحة ممتازة، غرف ممتازة. الشقة في موقع جميل. الشقة بتتأجر في اليوم ب300 وب400 في الصيف، وبتتأجر في الشتاء لطلبة. أول غرفة من غرف شقتنا النهاردة. وركز حضرتك كده في المساحة، شوف المساحة بتاعة الغرفة قد ايه. أولا شقتنا كلها يعتبر على شوارع بس مش شوارع عمومية، ممرات ضيقة، مش واسعة قوي. يعني ممكن عربية تدخل وممكن ما تدخلش. عشان اكون صريح مع حضرتك وقلت لحضرتك هبين لك كل حاجة في الشقة. دي كده مساحة الغرفة. اول غرفة من غرف شقتنا النهاردة. كل سرير في مكان، وشوف الباقي بينهم قد ايه. طبعا دي كده بلكونة متقفل منها جنب، وفي جنب تاني بتساب برضو بلكونة موجودة. هجيبها لحضرتك دلوقتي، بس هبين لك مساحة الغرفة بالكامل. زي ما حضرتك شايف كده مساحة الغرفة ممتازة ما شاء الله. ودي كده البلكونة اللي قلت لحضرتك عليها، القطعة الباقية من البلكونة. طبعا مساحة صغيرة بس معقولة. طبعا ده كده الفيو من البلكونة. زي ما قلت لحضرتك شوارع ضيقة مش واسعة. كده حضرتك تقريبا شفت الغرفة دي. هبين لحضرتك واحدة واحدة كده الشقة بالكامل. شقتنا هنا في ميامي. ميامي رابع أو خامس عمارة من البحر. شقتنا صافي صافي 90 متر صافي. غرفتين وريسبشن. حضرتك شفت غرفة وشفت الريسبشن، وده كده الغرفة التانية. خلاص انا هوري لحضرتك الغرفة دي بس، وهقول لحضرتك باقي التفاصيل كاملة. عارف الناس بتمل، انا ما بطولش الفيديو والله عشان الناس تشوف الشقة ويوصل لها الشقة كاملة. دي كده مساحة الغرفة التانية في شقتنا النهاردة. طبعا الشباك زي ما حضرتك شايف كده على نفس البلكونة او نفس الشارع اللي عليه البلكونة. طبعا مساحة الغرفة دي اكبر من التانية. الشقة فيها الغرف مش مظبطة، طبعا فيها دخلات فيها خرجات. زي ما حضرتك شايف كده في جنب داخل جنب خارج. ببين لحضرتك كل حاجة في الصورة وبوصف لحضرتك عشان حضرتك تبقى ايه، شايف الدنيا كأنك موجود في الشقة بالظبط. دي كده مساحة الغرفة التانية. مساحة غرفتنا التانية هحاول اجيبها لك من كذا اتجاه علشان توصلك الصورة كاملة. دي كده مساحة الغرفة بالكامل. طبعا سريرين زي ما حضرتك شايف، السراير كبيرة، في باقي كتير قوي في الغرفة. ده كده الحمام.
طبعا التشطيب ده بتاع حضرتك. الشقة يعني مش هقولك احسن حاجة ولا اوحش حاجة، الشقة ممكن محتاجة حاجات بسيطة جدا وتقعد فيها عادي، مفيش مشكلة خالص. زي ما حضرتك شايف كده، ده كده مساحة الحمام، وكده تقريبا حضرتك شفت الشقة بالكامل. هقول لحضرتك بقى على تفاصيل الشقة بتاعتنا. شقتنا زي ما قلت لحضرتك في ميامي، رابع او خامس عمارة من البحر، 90 متر صافي. شقتنا هنا العيب الوحيد فيها، ممكن يكون عيب وممكن يكون ميزة، شقتنا في الدور ال15. في الدور ال15 الناس اللي بتحب الأدوار العالية، مش أخير. شقتنا العمارة هنا 20 دور، 20 دور، فيها أسانسير طبعا، في اتحاد ملاك، وفي طبعا بواب أو حارس مقيم موجود في العمارة دايما. العمارة برج كويس، برج فخم. تاني حاجة موجودة في شقتنا النهاردة، العيب التاني اللي اقول لحضرتك عليه، شقتنا ما فيهاش عداد كهرباء. شقتنا ماشية على الممارسة، فيها عداد مية باسم المالك لكن ما فيهاش عداد كهرباء. دي طبعا انا ببين لك كل حاجة في الشقة. في ناس كتير قوي طلبت مننا السعر ده، وتطلب مننا في ممرات، وبتطلب مننا لان عارفة ان مفيش اسعار او مفيش حاجة بالسعر ده في خالد بن الوليد او في ميامي عامة. احنا بنحاول نرضي كل الاطراف، بنجيب لك شقة عالية وشقة واطية، بنحاول نرضي كل الناس المتابعين لينا على القناة. فطبعا لازم نعرض شقة زي دي، عرضناها وبين لك كل حاجة فيها، بينت لك الوحش وبينت لك الحلو. شقتنا ممتازة على فكرة، مش فيهاش ما فيهاش مشاكل، شقتنا ما فيهاش اي حاجة. شقتنا للناس اللي بتحب تستثمر فلوس او بتحب تشغل ايجارات او فلوس او كلام من ده، ممتازة جدا. بتتأجر بفلوس في اليوم، وبتتأجر في الشتاء شهري، بتدخل دخل ثابت او دخل كويس جدا. هنا انا كده تقريبا خلصت تفاصيل الشقة بالكامل. هستأذنك لو لسه بتتابعنا لحد دلوقتي تدعمنا بلايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن ان شاء الله، وتصلي على النبي الحبيب عشان ربنا يبارك لصاحب النصيب. ولو لسه ما اشتركتش في القناة تشترك وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا وكل شققنا. ولو عندك شقة عايز تبيعها كلمنا ان شاء الله نساعدك في بيعها في اقرب وقت ممكن بإذن الله. لو عايز تتواصل معنا ارقامنا موجودة في صندوق الوصف تحت الفيديو مباشر. في خدمتك 24 ساعة. كان معكم محمود الرشيدي، مكتب المتميز للتسويق العقاري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.